السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم في هاد لا فيديو غادي نتعرفوا على لو بريزون دي فيرب être avoir ou ديال لي فيرب دو بروميير جروب. عندنا 3 جروب ديال لي فيرب، كاين ديال البروميير جروب و الدوزيام جروب و التروازيام جروب. فاليوم غادي نشوفوا غير البريزون ديال لي فيرب ديال البروميير جروب. اضافه الى هذا غادي نشوفوا ايضا لو بريزون ديال لي فيرب être و avoir. غادي تعرفوا في الاول اشنا هو بعدا لو بريزون دي فيرب، ثانيا غادي نعرفوا اشنا هو الفرق ما بين être و avoir والتحويل ديالهم في لو بريزون يعني الحاضر، ومن بعد غادي نشوفوا كيفاش كيتصرفوا الافعال ديال البروميير جروب. خليكم معنا. اول حاجه غادي نشوفوا لو بريزون اشنا هو. لو بريزون دو l'indicatif indique une action qui se produit au moment où l'on parle. يعني لو بريزون دو l'indicatif كيشوف لينا ولا كيعرف لينا واحد لاكسيون اللي كتوقع في ديك اللحظه ولا اللي كتنتج في ديك اللحظه اللي حنا كنهضروا عليها. مثلا انا كنتفرج في الفيديو، انا كنتفرج دابا في الفيديو، يعني هاد لاكسيون كاينه في الحاضر، يعني في هاد اللحظه هادي. هذا هو لو بريزون يعني الحاضر. الحاضر كما كنعرفوا يعني شي حاجه كتوقع في هاد اللحظه هادي. Donc, le présent de l'indicatif indique une action qui se produit au moment où l'on parle. Par exemple, Amina regarde ma vidéo. Amina كتشوف la vidéo، يعني كتشوفها دابا. J'ai un beau cartable. J'ai un beau cartable يعني عندي واحد المحفظة اللي هي زوينة، يعني عندي. J'ai un beau cartable. Mohamed est content. Il retrouve ses amis de classe. قلت هنا ses amis حيتاش اس إلا تلاقات مع ان فويل بحال ا ولا او، من بعد غادي نشوفوا شنو هما لي فويل كتولي كتنطق از، يعني ses amis كاينه لا ليزون. بون هنا في ليكزامبل امينه روغارد ما فيديو، غادي نشوف فين هما الافعال. يعني امينه روغارد ما فيديو فين هو الفعل، و اش من طون يعني اش من الزمان فاش تصرف. امينه روغارد ما فيديو، امينه كتشوف لا فيديو ديالي يعني دابا. الفعل هنايا روغارد. جي ان بو كارطابل. جي ان بو كارطابل عندي محفظه زوينه، يعني جي ان بو كارطابل. الفعل هنايا فين هو يا ديك ا اي اللي هو لو فيرب avoir. L'exemple الثالث محمد est content. محمد est content. donc الفعل هنايا هو اي، هو جاي الاصل ديالو من لو فيرب être. محمد est content. il retrouve ses amis de classe. لقى les amis ديالو في لا كلاس. donc الافعال اللي كاينين regarde، شفتوا لا تيرمينيزون ديالو هي او، كاين ساهب او على فا. امينه regarde ما فيديو. دونك regarde جاي من الفعل ديال regarder اللي كينتهي ب er. ف لي بروميير جروب ديما كينتهيو ب er، وكاينين دي زيكسيبسيون، يعني كاينين افعال كينتهيو ب er ولكن ماشي من البروميير جروب. باغ اكزومبل aller كينتهي ب er ولكن ماشي من بروميير جروب. كيفاش غادي نعرفو؟ من خلال الصرف ديالو. دونك ما علينا، غادي نهتموا غير بالافعال ديال البروميير جروب و لو فيرب avoir et être. كتلاحظوا هنايا regarde كينتهي ب ملي صرفناه، فديما الافعال ديال البروميير جروب في التروازيام بيرسون دو سينغولير فكتلقاوهم كينتهيو ب من بعد غادي نشوفوا لي تيرمينيزون ديالهم. كاين هنايا اي فهو لو فيرب avoir، فكتشوفوا لا علاقه له بافوار، ولكن عندنا avoir و être ملي كنصرفوهم
فكنقولوا ما عندهمش هما قاعده محدده، يعني نشوفوا لي لتر اللي كاينين، يعني الاحرف اللي كاينين وغادي نلقاو لو فيرب الا، فهما عندهم كونجيغيزون اللي هو ايريغولير، كيتصرفوا بالطريقه يعني عندهم الطريقه ديالهم الخاصه. اما بالنسبه للغوغارد فكنشوفوا كاع لي لتر كاينين، يعني كاع الاحرف كاينين من غير ديك ار، من غير هاد ار هادي، فمني كنصرفوه كنحيدو هاد او ار وكنديرو لي تيرمينيزون، غادي نشوفو لي تيرمينيزون. دونك دابا كنشوفو غير الافعال شنو هو المصدر ديالهم. قلنا اي جاي من لو فيرب افوار، اي هادي كتقرا اي وهادي كتقرا اي جايه من لو فيرب être، وهنايا retrouve جاي من لو فيرب retrouver تا هو كينتهي ب er. Donc au présent de l'indicatif, les verbes être et avoir ont une conjugaison très irrégulière. يعني في le présent de l'indicatif عندنا le verbe être و avoir عندهم واحد التصريف اللي هو كما كنقولوا ما عندوش قاعده، يعني خاصك تحفظه وتعقل عليه. très irrégulière يعني ما كايناش عنده شي قاعده محدده، ف كيتصرفوا بشكل اخر. يعني ملي كنصرفوهم ما كناخذوش اتر كما هي ونحيدوا ليها ار او ونبداو نديروا لي تيرمينيزون. كذلك بالنسبه لافوار فلا، هما عندهم التصريف ديالهم بوحدهم. دونك il faut savoir les conjuguer et les écrire correctement. خاصنا نعرفوا لا كونجيغيزون ديالهم، يعني نحفظوها ونكتبوهم كوريكتومون بطريقه صحيحه. غادي نشوفوا لو فيرب être كيفاش كيتصرف. دونك كنقولوا je suis دونك كتشوفوا ديك suis لا علاقه لها لو فيرب، يعني الاحرف اللي كاينين في être ما كاينينش في التصريف. يعني جو سوي الا شفتي جو سوي غادي تعرف ديما كاين في لو فيرب être. واشنو كيعني لو فيرب être؟ هو شي حاجه على الحاله ديالي، يعني الحاله ديالي هذاك هو être، يعني كيفاش داير ان. دونك جو سوي، tu y es، il ou bien elle est. دونك هاد il هادي كتنسب الولاد يعني المذكر، وهادي كتنسب المؤنث. داكوغ، il كتنسب للمذكر و elle كتنسب للمؤنث، ولكن هادي كتبقى كما هي. دونك je suis، tu es، il، elle est، nous sommes، vous êtes، ils، elles sont. كما قلت لكم فكنصرفوهم ولكن يعني ما كيحتفظش بنفس الاحرف. دونك هذه اللي كتسمى يعني عنده ما عندوش هو قاعده محدده، فخاصنا نعرفوا الا شفنا جو سوي كاين سوي و تي الي نو سون vous êtes elles sont، دونك نعرفوا بلي هما لو فيرب être اللي هو شي حاجه يعني الحاله ديالي جو سوي. اما بالنسبه لافوار فعندنا حتى هو كاع هذا التصريف اللي درنا ما كينتميش، يعني الاحرف ديالو ما كاينينش، انا ما احتفظتش بنفس الاحرف. دونك كيفاش غادي نصرفوا لو فيرب افوار؟ j'ai، tu as، il، elle a، nous avons، vous avez، ils، elles ont. اس مع او، اس مع ا، اس مع اي. دونك لي فويل ديما كنقول لهم
كنطقوها ز بحال زد. ils ont كاينه هنايا واحد لا ليزون. دونك اشنو كيعني لو فيرب افوار؟ لو فيرب افوار كيعني شي حاجه عندك، شي حاجه كتملكها. دونك مثلا جي ان بو كارطابل، يعني عندي واحد الكارطابل اللي هو زوين. اما بالنسبه لاتر فشي حاجه يعني انا عليه الحاله ديالي. دونك بحال مثلا je suis contente، انا فرحانه. je suis contente، tu es contente، يعني الحاله اللي انا عليها. ما غاديش نقولوا جي كونطونت، ما عنديش الفرح. فهمتوني؟ درتو دابا الفرق شويه. وما غاديش نقول جو سوي كارطابل، انا ماشي محفوظه ولكن عندي المحفظه. جي ان بو كارطابل، جي ان بو كارطابل، ماشي جو سوي ان بو كارطابل، انا ماشي محفظه ولكن جي ان بو كارطابل. كذلك ما غاديش نقولوا جي كونطون، لا انا ماشي انا ما عنديش الفرح، وانما جو سوي كونطون، انا فرح. مفهوم دابا شنو هو اتر واشنا هو افوار؟ دونك هادو غادي نقولوهم وغادي تعقلوا عليهم باش ملي تشوفوا ا اي ا اس ا في او ان اس ا في او زد او ان تي كتعرفوا بلي هو يا لو فيرب افوار. اما بالنسبه الى شفتوا سوي ES EST SOMMOS ETES sont لي SONT كتعرفوا بلي هادو ديال لو فيرب être. نعاودوهم. le verbe être: je suis, tu es, il, elle, est, nous sommes, vous êtes, ils, elles sont. Avoir: j'ai, tu as, il, elle a, nous avons, vous avez, ils, elles ont, ont. Bien. دابا غادي نشوفوا ليكزامبل باش نديروا الفرق ما بين être و avoir. غادي ناخذوا هاد ليكزامبل je suis là. كلا غادي نترجموها je suis là هي انا هنا، يعني انا هنا. هذا لو فيرب être، يعني شي حاجه الحاله ديالي بحال قلتي، يعني الحاله ديالك. je suis là انا هنايا. ما غاديش نقولوا جي لا، ما عنديش هنا، لا. دونك ليكزامبل الثاني ليلى est fière de toi. ليلى est fière de toi. كنعرفوا ليلى الاش كتنتسب لل troisième personne du singulier، يعني elle بلا اس، elle بلا اس، يعني ليلى est fière de toi. ليلى فرحانه بك. ما غاديش نقولوا ليلى عندها ليلى مفتخره بك. دونك ليلى مفتخره بك، ما غاديش نقولوا ليلى عندها الافتخار بك، لا. دونك ليلى مفتخره بك، ماشي ليلى الا غادي تقولوا ليلى افيير دو توا، لا، ماشي ليلى عندها الافتخار بك. دونك ليلى est fière de toi، ليلى مفتخره بك. L'exemple الثالث nous sommes heureux de vous connaître. nous sommes heureux de vous connaître. حنا مسرورين بمعرفتك. ما غاديش نقولوا حنا عندنا السرور بالمعرفه ديالك، ما غاديش نقولوا nous avons heureux، c'est faux. donc nous sommes heureux de vous connaître. هادو بالنسبه لو فيرب être. قلنا je suis، tu es، elle est، nous sommes، vous êtes، elles sont هما ديال لو فيرب être. دابا نشوفوا ديال لو فيرب avoir. premier exemple j'ai deux sœurs. j'ai
deux sœurs. عندي جوج خواتاتي. عندي جوج خواتاتي. Donc j'ai deux sœurs. ما غاديش نقول je suis deux sœurs. ماشي انا اللي هي يعني جوج خواتات. لا. J'ai deux sœurs. عندي. Tu as de la chance. Tu as de la chance. عندك الحظ. Donc tu as de la chance. J'ai deux sœurs. عندي جوج خواتات. عندي الحظ. عندك الحظ. Tu as de la chance. Troisième exemple. Ils ont des tabliers. Elles ont des tabliers. Elles ont des tabliers. عندهم tabliers. Donc, elles, troisième personne du pluriel. Ils ont des tabliers. Donc, غادي تكونوا دابا درتو الفرق ما بين le verbe être و le verbe avoir. être الحال كتعبر على الحالة، أما بالنسبة لأvoir كتعبر على شي حاجة عندك. دابا نشوفو les verbes du premier groupe. Les verbes du premier groupe ont ER يعني كينتهيو ب ER. Les verbes du premier groupe ont ER se conjuguent comme le verbe parler. Donc خدينا هاد لو فيرب هذا باش نعرفوا كيفاش كيتصرف لو فيرب ديال البروميير جروب وباش نعرفوا لي تيرمينيزون ديالو. دونك غادي نبداو هاد جو هذا لا تيرمينيزون اللي كتكون عنده او فين ما كتشوف جو خاصك دير ليه او على لا فان. دونك كنحيدو هاد او ار وكنديرو او، كنحيدو هاد او ار وكنديرو ليه او. Je parle. Deuxième personne du singulier. Tu parles. Tu parles. هاد اس ما كتنطقش. Tu parles. Donc في deuxième personne du singulier اللي هو يا tu كنديرو او اس. او اس كنقولو كنحيدو هاد او ار هادي وكنعوضو جو كترافقها او، tu كترافقها او اس. il elle parle. donc il elle parle كترافقها او. كيفاش كنعرفو هذا من هذا؟ دونك جو هو نتايا ولكن il elle هما يعني هي أو هو. il elle parle. قلنا أمينة parle هي elle. قلنا محمد parle هو il. d'accord. دونك هاد il و كينتهيو ب e. nous parlons. nous parlons. donc nous عندها la terminaison ديال ons. nous parlons. ons. vous parlez. vous parlez كنتهي ب ez. vous parlez. il elle parle هادي ما كتنطقش. il elle parle ما كنقولوش il elle parlant الا هادي ما كتنطقش ولكن كنكتبو او ان تي على fin ملي كيكون عندنا troisième personne du pluriel. il elle هادو ملي كنزيدو ليهم اس كيوليو troisième personne du pluriel يعني هم وهن بالعربية. il elle parle. donc هذا مثال على لي فيرب دو بروميير جروب كيفاش كنصرفوهم في البريزون يعني في الحاضر. اشنو كنديرو؟ كناخدو هاد او ار هادي كنحيدوها ومن بعد كنستبدلو. عندنا جو غادي نديرو ليه او على فان. tu غادي نخليو هاد بارل هادي
ولكن كنحيدو غير هاد وكنزيدو هاد لي تيرمينيزون اللي درت لكم بالاحمر. دونك je parle كتنتهي ب e، tu parles كتنتهي ب es، il elle parle كتنتهي ب e، nous parlons ens، vous parlez ez، il elle parle ent. Donc les terminaisons e, es, e, ons, ez, ent. Donc les terminaisons du présent des verbes du premier groupe sont e, es, e, ons, ez, ent. Donc il y a quelques verbes du premier groupe عندنا changer كينتهي ب er، ديما الفعل اللي كينتهي ب er كيتسمى ديال البروميير جروب. اي فيرب كنصرفوه وكنلقاو في التصريف يعني كينتهيو بهاد لي تيرمينيزون هادو فكيتسمى البروميير جروب، كينتهي ب er ومني كنصرفوه كنلقاو هاد لي تيرمينيزون دونك كيتسمى لو بروميير جروب. هذا في لو بريزون. دونك هادو بعض الافعال ديال البروميير جروب: changer، manger، marcher، regarder، vérifier، souligner، fabriquer، trouver. هادو بعض الافعال ديال لو بروميير جروب. غادي ناخدو دابا واحد ليكزرسيس. دونك exercice numéro 1. Retrouve l'infinitif des verbes conjugués. غادي ناخدو يعني الفعل نحولوه يعني قبل ما يتصرف. هنا غادي نشوفوا الفعل ونحولوه يعني قبل ما يتصرف، يعني على الحالة ديالو الأولى ملي كتكون عنده ديك er. دونك elle nettoie، vous avez. دونك elle nettoie غادي نشوفوا ديك nettoie اش من فعل هي. vous avez دونك avez اشنا هو الفعل. tu marches اشنا هو الفعل. nous mangeons، vous êtes، je regarde، il travaille، il a، tu es. دونك هاد الافعال دابا غادي نشوفوا الفعل قبل ما يتصرف. نيتوا شنو هو الفعل، افي شنو هو الفعل، مارش شنو هو الفعل. دونك كتشوفوا او اس، مونجون او ان اس، ات، regarde، travaille، a، et. دونك غادي تنقلوا عندكم هادو وتجاوبوا عليهم. دونك خاصكم تحاولوا تجاوبوا عليهم، وقفوا لا فيديو حتى تجاوبوا ومن بعد نشوفوا لا ريبونس. دونك لا ريبونس عندنا elle nettoie جايه من الفعل nettoyer، nettoyer. دونك كتنتهي ب er. عندنا افي الفعل ديالها هو avoir، avez، vous avez. دونك avez جايه من الفعل avoir. tu marches عندنا es يعني tu marches جايه من الفعل marcher. nous mangeons دونك قلنا كنحيدو هاد er، هاد هادي كتبقى حيتاش جي ما يمكنليناش نحيدو ليها ما غاديش تبقى جي، غادي تولي غون. كنخليو ليها الاصليه ديالها وكنزيدو ليها او ان اس. دونك كنزيدو ليها او ان اس اللي هي لا تيرمينيزون ديال لو بريزون. عاوتاني عندنا هنايا vous êtes، vous êtes، êtes هي le verbe être. je regarde الفعل ديالها هو regarder.
il travaille. Donc هاد ENT ما كنقراوهاش. Il travaille كتشوفوا هنا S. Donc جايه من الفعل travailler. il a هاد A راها الفعل ديال avoir. وعندنا tu هاد ES هادي جايه من الفعل ديال être. ننتقلوا l'exercice numéro 2 باش نفهموا اكثر. Mais les phrases entre parenthèses au présent. يعني les phrases اللي كاينين ما بين الأقواس نحولوهم للبريزون. عندنا tu avoir raison. tu هذيك avoir نحولوها يعني tu اشنو غادي يكون عندها. يعني إلا غادي نصرفوا avoir وفي الدوزيام بيرسون دو سينغولير كيفاش غادي يكون هاد avoir. tu avoir raison. Nous souligner les phrases. Donc هاد souligner هادي قلنا نحيدو ليها er ومن بعد اشنو غادي تكون nous souligner les phrases. Donc اشنو غادي تكون الا كاينه هنايا nous souligner les phrases. Nous être en retard. Nous être en retard. هاد être كيفاش غادي يتصرف ملي كاينه هنايا nous être en retard. Je vérifier mes phrases ou bien mes réponses. Je vérifier mes réponses. Donc هنايا عندك الحق كنسطرو على لي فراز معطلين. حنا معطلين كنفيريفيو الاجوبه ديالنا يعني كنشوفوهم واش صحاح ولا لا. دونك كيفاش غادي نصرفوا هاد الافعال اللي بين الاقواس. في الجمله الاخيره les professeurs être sérieux. les professeurs être sérieux. donc être غادي نصرفوها les professeurs اشنو كيتعتبروا يعني هم les professeurs être sérieux. يعني les professeurs كيتعتبروا في التروازيام بيرسون du pluriel. les professeurs être sérieux. فكروا مزيان ووقفوا هاد لا فيديو وجاوبوا. Donc la réponse tu avoir raison. avoir غادي نصرف deuxième personne ديال singulier يعني tu كيفاش كيتصرف avoir يعني tu. donc tu as raison عندك الحق. tu as raison. nous le verbe souligner les phrases. donc souligner عندنا nous شنو غادي نديرو غادي نحيدو هاد er وغادي نديرو لي terminaisons يعني terminaison ديال nous هي o n s. كنحيدو هاد er حيدناها وكنديرو o n s ديال nous. nous soulignons les phrases. أيضا عندنا nous le verbe être en retard. كيفاش غادي نصرفو le verbe être في nous إلا عندنا nous كتولي nous sommes en retard. nous sommes en retard. je vérifiais mes phrases. donc je كيفاش غادي تولي هاد كيفاش غادي نصرفو vérifier في je. donc كنحيدو كما العاده er وكنديرو terminaison ديال je. donc terminaison ديالها هي فقط e. donc je vérifiais mes réponses. عفوا راه mes réponses هنايا. ايضا les professeurs le verbe être sérieux.
les professeurs, le verbe être sérieux. Donc قلنا هاد les professeurs هادو بحال قلتي هم يعني il avec s. être في troisième personne ديال pluriel كتولي sont. les professeurs sont sérieux. Donc كنتمنى انكم ديروا الفرق ما بين le verbe être و avoir، تعرفوا كيفاش كيتصرفوا في لو بريزون يعني في الحاضر. تعرفوا انا être هي بحال قلتي الحاله ديالك و avoir شي حاجه عندك، وديروا الفرق بيناتهم حيتاش ما عندهمش هما شي قاعده محدده يعني تشوف الفعل من بعد وتحتفظ بنفس الاحرف. لا، فكما كتشوفوا هنايا نو يعني ولات صوم يعني لا علاقه لها، ماشي بحال لي فيرب ديال البروميي جروب كناخذوا غي او ار وكنديروا التيرمينيزون ديالها على حساب البيرسون، يعني سوا جو tu كتولي او اس، عندنا il كتولي او، عندنا نو كتولي او ان اس، عندنا vous كتولي او زد، عندنا il elle avec s كتولي او ان تي. فهذه هي الخلاصه. كنتمنى انكم تفهموا وما نساوش تديروا لي ابوني في القناه، دونك ابونيفو وتفعلوا الجرس كما العاده باش الا درت عاوتاني شي فيديو توصلكم. Merci pour votre attention et à la prochaine vidéo.